كثرة مشاهدة هذه الشغلات فيها مشكلة رئيسة وأساسية. هذه المسلسلات وقصص الحب وغيرها والهدايا، فالمرأة تعتقد تكون صورة عن الحياة الزوجية، الحياة الزوجية نفس هذيل. لا لا لا، هذا تمثيل، هذا فيلم، هذا مسلسل، هذا غير واقعي. كثرة تعاطي هالمسألة، العين بوابة للوصول للقلب، والروايات حذرت بشكل كبير لها خطورة هالمسألة. القلب والعقل يتأثر بما يشاهد. التفكير والتأمل يؤثر على قلب الإنسان. عشان كذي الرواية المعروفة تتعجب من ابن آدم، إنه هو الإمام المجتبى عليه السلام، فيجنب بطنه ما يؤذيه ولا يجنب صدره ما يرديه. يعني شلون؟ يعني إنسان على مستوى الاحتياط في الطعام يحتاط، هذا بشيء بحد ذاته شيء زين، ولكن شلون ما تجنب قلبك أمور تخليك متردي، يعني تحت في الحضيض. الإنسان يحتاج إلى رسول الله صلى الله عليه وآله والأئمة عليهم السلام، يحتاجهم فعلا في حياته. العين إذا ألفت خلاص القلب يستسهل. من أحد طرق تأثير القلب كثرة العين تشاهد. الحين مثلا قبل لما كنا نشوف مثلا منظر إرهابي أو تفجير أو كذا كنا نتعاطف قد ما ننام، بكاء وكذا، أول أيام السالفة. الحين خو عادي، طالع عادي، نقول الله يرحمهم ونكمل. ليش؟ القلب ألف المسألة، العين شاهدت وايد فالقلب صار خلاص. هذه مشكلة واقعية يمكن عند الكبار في السن مو وايد ملحوظة، لكن الصغار الآن عدد حالات الطلاق هائل جدا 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 في مجتمعنا. من أحد الأسباب هو هذا، قاعد يعيشون واقع غير صحيح، يحكمون على حياة الناس من خلال الانستغرام واليوتيوب وغيره. هذا مو واقع، هاي صورة ما تحكي عن شيء. أنا كثير وقفت على هالمسألة، على مستوى الصورة يبينون لك أن حياتهم ممتازة ورائعة وكلها مشاكل وكلها ضرب وإهانة وتعدي. هذا مو واقع. فإذا الإنسان ما يلتفت وينتبه أن ترى هذا خطر، لا تخلي عينك تطالع على شيء حتى لو جائز ما في مشكلة، لكن لا تخلي العين تألف هالمسائل، لأن هذا ترى غير واقعي. هذه صورة أو فيديو، هذا لا يكشف عن واقع. شوف ما بعد هالمسألة، فخطر. لازم نتروى، لازم يكون عندنا بصيرة مع أبنائنا في التعاطي مع هالمسألة الخطيرة.